في هاد ال caméra cachée راح نختبروا الصبر الجزائريين ونشوفوا les réactions ديالهم كي نديو لهم الهواتف ديالهم. Madame, s'il vous plaît, madame, madame, s'il vous plaît. تعيشي عندك les unités. نقدر نعيط، تعطيني نعيط. تعيشي. Monsieur, s'il vous plaît. معليش دقيقة، عندك les unités. تقدر تعطيني نعيط نجمة نجمة. Parce que أنا خلاصو les unités وأنا نستنى في خويا يهبط منا، من المقبل ما حبش يهبط. ما حبيتش ن demander من عند n'importe qui. راهي جات مريم باش تلهي ال victime ديالنا. في نفس الوقت يجي un troisième complice باش يدي التليفون من عند ايمان. عطيني تليفون. شنو تليفون؟ الله اختي، هاتي التليفون. شنو التليفون؟ هاتي التليفون. مدام، هاتي التليفون. هاتي التليفون. عطيني التليفون. قلت لك دروك باش تهضري تقولي لي مدام ما كاين. شوفي مانيش غلطه. مدام، هاتي التليفون. مدام، هاتي استناي. التليفون. Pardon؟ لا استني مدام، حيدك. لا، هاتي التليفون. شنو التليفون؟ عطيني التليفون. يا مدام، عطيني التليفون قلت لك. استني please madame، استغفري. هاتي مدام، واش بيكي؟ Ça va؟ التليفون. واش من التليفون؟ قلت لك دوك التليفون باش تهضري فيه ما تقوليليش واش من التليفون. هاتي التليفون. يا مدام، كيفاش؟ تليفون. شنو التليفون؟ عطيني التليفون. على بالك بلي خويا commissaire دوك نطلعك ليه. جيبي التليفون. لا عيطي له هو يجي. يا مدام، شنو التليفون؟ التليفون ضروري. يا مدام، انا علي please. خويا كتب لها. قلت يعطيني التليفون unité نهضر فيها. قلت لها تليفون. عطيني تليفون. عطينا تليفون، عطينا تليفون، عطينا تليفون. كنت ندير بالسماح. واش راه التليفون؟ كاين تليفوني. اما عطاتك كاش واحد. كيفاش عطيتني تليفون؟ عطيتني numéro تليفون. تليفون، قلت لي تليفون تاع طافي. تليفوني ماشي طافي، تليفوني شاعل لاباس به. قلت لها التليفون تهضر به. عيطي عيطي شوفي، عيطي عيطي. لا يدك مدام، لا شدي اختي تعيشي. عيطي. واش ديك والو؟ راه التليفون شفنا. قلت نهار نحوس ن demander تليفون، demander من عند راجل. هاكي قلبي ها. نقول لك حاجه، اقسم بالله غير تجي معايا لل commissariat. روحي مدام، الله يهديك روحي. كيفاش عندي لا واش من شوفي انا ما شوفي مانيش جايحه باش تكلخي لي لهنايا. Madame, s'il vous plaît تعيشي، نحي يدك ياك. لا ما نحيش يدي، روح حطي لي تليفون. قلت لك بيدي، sinon اقسم بالله ما تدي التليفون ديالي. اقسم بالله غير تحطي التليفون تاعي. مدام على ولا واش من سامسونج؟ قالت لي اختي، قالت لي ماليش عندك unité. على قد التليفون. وبعد دقيقه. Ça va pas كي تشوفي فيا انا حطيت وحده سراقه. Ça va pas. Bien sûr راني sûre انت. شوفي مانيش مهبوله سمايه. مدام تعرفيها؟ مانيش مهبوله. تعرفي؟ سيتيني. مدام مدام الله يسترك، نحيتك نحيتك مدام. ما نحيش يدي. مدام الله ما نحيش يدي. Parce que انت apparemment تاع مانيش السماح. Madame, je suis pas une voleuse على بالك. عيطي قالتك اللي حبيتي مدام، معليش ما تشديني. ما نشدك هكا انايا. معليش ما تشديني. لا اختي نشدك نشدك انايا. مدام ما تعرفيش على بالك المهبوله تاع بكتي وقيتي هي المهبوله تاع الحومه. لا هيا حبسي مانيش مهبوله انايا. والله Déjà انت واش دخل؟ واش دخلني واش دخلك اختي؟ تقول لي نعرفها نعرفها. معليش انت ما دخليش روحك تعيشي. كيفاش على مهبوله نحيدك انت تحيدك. لا صح شوفي. عطي لها التليفون. البارح خديت لها التليفون وراه. ايش رايك؟ قالت لك ما عطيتهوليش. ما عطيتنيش حاجه، راك تبلى فيا. خلاص. انا هاك. خلاص كنا في حال داركم. دوك معنا في قناة النهار. صح فطوركم. صح ما طلقتهاش. وجعتيني. نحي يدك مدام، لا شدي اختي تعيشي. شدك والو انا انت ما شفنا. قلت لهم راني نحوس ن demander téléphone، demander من عند راجل. هاكي قلبي ها. نقول لك حاجة، اختي بلا غير تجي معايا لل commissariat. روحي مدام الله يهديك روحي. كيفاش عندي لا واش شوفي انا ما شوفي مانيش جايحه باش تكلخي لي لهنايا. madame s'il vous plaît تعيشي نحي يدك ياك. لا ما نحيش يدي، راح تحطي لي تليفون قلت لك بيدي، sinon اقسم بالله ما تدي التليفون ديالي. اقسم بالله غير تحطي التليفون تاعي. مدام هذاك ولا واش من سامسونج؟ قالت لي اختي قالت لي ماليش عندك على عندك التليفون. بعد دقيقة ça va pas كي تشوفي فيا انا حطيت غدا سراقه. Ça va pas. Bien sûr راني sûre انت. شوفي مانيش مهبوله. باش تلهي ال victime ديالنا. في نفس الوقت يجي un troisième complice باش يدي التليفون من عند ايمان. عطيني التليفون. شنو التليفون؟ الله اختي هاتي التليفون. شنو التليفون؟ هاتي التليفون. مدام هاتي التليفون. هاتي التليفون. عطيني التليفون. قلت لك دروك باش تهضري تقولي لي مدام ما كاين. شوفي مانيش غلطه. مدام هاتي التليفون. مدام هاتي استناي. التليفون. Pardon. لا استني مدام حيدك. لا هاتي التليفون. شنو التليفون؟ عطيني التليفون. يا مدام عطيني التليفون قلت لك. Please madame استغفري. مدام واش بيكي ça va؟ التليفون. واش من التليفون؟ قلت لك دوك التليفون باش تهضري به ما تقوليليش واش من التليفون. هاتي التليفون. يا مدام كيفاش؟ تليفون. شنو التليفون؟ عطيني التليفون. على بالك بلي خويا commissaire دوك نطلعك ليه. جيبي تليفون. لا عيطي له هو يجي. لا شنو التليفون؟ التليفون ضروري. يا مدام انا علي please خويا كتب الله. انت مليكة قلت يعطيني التليفون unité نهضر فيها. قلت لها تليفون. عطيها التليفون. عطيها التليفون. عطيها التليفون باش ما ديري بالسماح. واش راه التليفون؟ كاين تليفوني. اما عطاتك كاش واحد. كيفاش عطيتني تليفون؟ عطيتني numéro téléphone. التليفون قلت لي التليفون تاعي طافي. تليفوني ماشي طافي. تليفوني شاعل لاباس به. عطيت لها التليفون تهضر به. عطي شوفي عيطي. عيطي. انا تعرفيها. مانيش مهبوله. تعرفي؟ سكيني. مدام الله يسترك نحيتك مدام. ما نحيش يدي. مدام الله ما نحيش يدي. Parce que انت apparemment تاع السماح. Madame je suis pas une voleuse على بالك. عيطي قالت لك اللي حبيتي مدام معليش ما تشديني. ما نشدك هكا انايا. معليش ما تشديني. نشدك انايا. مدام ما تعرفيش على بالك المهبوله تاع حبكتي وقيتي هي المهبوله تاع الحومه. لا هيا حبسي مانيش مهبوله انايا. والله Déjà انت واش دخلك؟ واش دخلك اختي تقول لي نعرفها. معليش انت ما تدخليش روحك تعيشي. كيفاش عليها مهبوله نحيدك انت تحيدك. لا صح شوفي. اعطيني التليفون. في هاد ال caméra cachée راح نختبروا الصبر الجزائريين ونشوفوا les réactions ديالهم كي نديو لهم الهواتف ديالهم. Madame s'il vous plaît، madame s'il vous plaît تعيشي عندك les unités. نقدر نعيط؟ تعطيني نعيط تعيشي. Monsieur s'il vous plaît معليش دقيقة، عندك les unités؟ تقدر تعطيني نعيط؟ نجمة parce que انا خلاص les unités واني نستنى في خويا يهبط منا، من المقبل ما حبش يهبط. ما حبيتش ن demander من عند n'importe qui. راهي جات مريم.